بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم كل حبايب قلبي اللي بيتابعوني على القناة. ازيكم؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هتكلم معاكم عن حالة الجو اللي بتمر بيها البلاد اليومين دول. طبعا عايزين بس نقول كده للناس اللي أول مرة تشوف القناة يا ريت اشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وما تنسوش اللايك طبعا. طبعا النهاردة هتكلم معاكم عن حالة الطقس. طبعا كلنا عارفين النهاردة اليوم مر ازاي. كان يوم صعب جدا جدا. بس كمان لسه في بكرة كمان يا جماعة. خبراء الأرصاد كانوا بيحذروا من يوم الجمعة كمان، لأن هتبقى فيه يعني عواصف، عاصفة ترابية شديدة جدا جدا. طبعا يعني العاصفة ديت لم تشهدها مصر، يعني بقالها فترة كبيرة جدا. ما جاتش يعني العاصفة دي. كمان يعني تحديدا كده هتبقى في القاهرة وفي الدلتا. طبعا كمان بكرة هيبقى فيه مطر كتير جدا يا جماعة، يعني هتبقى فيه أمطار غزيرة جدا. برضو يعني الفترة اللي فاتت دي كلها، السنين اللي فاتت دي كلها ما مرتش مصر بالأمطار ديت خالص خالص. يعني بكرة هيبقى فيه أمطار شديدة جدا جدا، وبيحذروا من أي حد يخرج من البيت. بيحذروا خصوصا الأطفال وكمان كبار السن، لأن في خطورة طبعا كبيرة جدا. النهاردة كمان كان في مطرة شديدة جدا ورعد وبرق وعاصفة ترابية، وكان الجو أصفر، ويعني في خطورة جدا جدا، وفي مناطق كتير قوي اتعرضت يعني لحاجات كتير جدا صعبة. يعني احنا هنا يمكن في القاهرة عندنا المطرة كانت عالية جدا، وفعلا في شوارع كتير جدا غرقت مية، وفي بيوت كمان غرقت مية، بما بيهم احنا يعني البيت بتاعي انا، يعني اللي انا قاعدة فيه. انا يمكن عملت فيديو اللي هو قبل ده ونزلته، شفتوا طبعا المطرة كانت عاملة فينا ايه، وكانت بجد مغرقة الدنيا جدا. كمان الحكومة كمان بتحذر برضو من قطع المية النهاردة برضو كانت قطعة طول النهار. كمان بكرة برضو يوم الجمعة المية برضو هتبقى قطعة طول اليوم برضو، بسبب ان مصر طبعا ما فيش عندها استعدادات زي بقية الدول اللي بره، وزي الدول الخارجية يعني. طبعا الدول الخارجية بما ان بيبقى فيه مطرة دايما مستمرة، فبيبقوا عاملين حسابهم على الكلام دوت. انما احنا طبعا عندنا في مصر كل كام سنة ما بيحصل عندنا مطرة شديدة، فطبعا مش عاملين حسابنا خالص على القصة دي. فطبعا المياه تبقى مقطوعة كمان، يعني لازم نخلي بالنا من القصة دي. يعني عايزين نقول برضو ان نخلي بالنا برضو. هو كده كده بكرة الجمعة الحمد لله يعني اجازة رسمية اصلا، وحتى لو مش بكرة الجمعة هيبقى برضو اجازة. دي معروفة يعني، لان الجو طبعا صعب، وصعب ان حد يخرج فيه اصلا. احنا من امبارح ما خرجناش من البيت يا جماعة خالص. عايزين نقول برضو ان في ناس نزلت شغل ورجعت من شغلها طبعا بصعوبة الجو زي ما انتوا شايفين. بصوا العاصفة الترابية المنظر عامل ازاي، يعني متهيألي لو حد خرج مش هيشوف اصلا قدامه خالص. فربنا يسترها طبعا، الحمد لله يعني ان شاء الله ربنا يسترها علينا جميعا، ويعدي اليوم دوت على خير. وبإذن الله تقريبا كده يعني يوم السبت هتبتدي الحكاية تهدى شوية. وبس لحد بكرة بالليل، لحد بكرة بالليل يا جماعة بكرر تاني، لحد بكرة بالليل هيبقى فيه مطر شديد جدا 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 على معظم مناطق مصر، معظم محافظات مصر هيبقى فيه مطرة شديدة جدا، وعاصفة ترابية ورعد وبرق. يعني كمان اشد من النهارده، انا لسه سامعه الكلام دوت حالا في الاخبار الجويه، ان بكره هيبقى المطره شديده اكتر من النهارده. يعني هيبقى فيه نزول مطر كتير جدا. ربنا يسترها علينا ان شاء الله، وعلى اولادنا وعلى كل حبايبنا. ربنا يسترها يا رب يا رب ان شاء الله. بس طبعا كان لازم اعمل الفيديو دوت طبعا عشان احذر الناس ان هي ما تنزلش. يعني اكيد احنا كلنا، انا عن نفسي يعني من امبارح عامله حسابي بصراحه على كل حاجه، وجايبه كل حاجتي، وما خرجتش ولا خرجت ولادي خالص. فياريت كلنا نعمل كده يا جماعه.
خير لحد بكره بالليل زي ما قلنا. ان شاء الله من بدايه يوم السبت باذن الله هتبدا الحكايه تهدى خالص. مش هيبقى فيه مطره اصلا يوم السبت ان شاء الله خالص، والدنيا هتبتدي تهدى وربنا يعديها على خير يا رب. ونتمنى يا رب السلامة لكل الناس، وان ما يبقاش فيه خسائر في الارواح، خصوصا كمان ان حصلت الحريق بتاع اللي هو في الغورية ده برضو، يعني ربنا يسلم يا رب. الحريق بتاع الغورية ده بيقولوا الحريق ضخم جدا وكبير. برضو الحريق ده برضو يعني بسبب طبعا الجو واللي حصل النهاردة. طبعا يعني الحمد لله، ربنا يسترها. برضو حادث القطار اللي حصل برضو النهاردة ده برضو بسبب حالة الجو يعني والطقس واللي احنا فيه دوت. وطبعا بيقولوا في ناس كتير جدا ماتت، فيعني ربنا يعدينا منها على خير يا رب، ومحدش يشوف حاجة وحشة أبدا إن شاء الله. بإذن الله يعدينا منها على خير يا رب. إن شاء الله يكون الفيديو بتاعي دوت يعني ينبه ناس كتير جدا، وتكونوا إن شاء الله يعني ناس كتير تشوف الفيديو ده عشان ما تخرجش من بيتها برضو بكرة، ولحد بس ما بكرة يعدي إن شاء الله على خير. طبعا يا جماعة ما تنسوش اللي عجبه الفيديو واستفاد منه يعمل لي لايك، وكمان ما تنسوش اشتراك في القناة يا جماعة، بالله عليكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد ان شاء الله. اشوفكم على خير بإذن الله مع فيديو جديد. مع ألف سلامة.